يلا نسمع، نوجه تحية لكل ام عراقيه. الله يحفظك. هلا هلا يمه، هلا يمه، وجه ياس وعطر هيله، ما غطانا والله البيت، احنا وبيتنا الملشوم نتغطى بدفو الشيله. هلا يا رحمة الله البيج، وراسش ما أدنقه يقوم يتونس حدر رجليك. هلا يا رحمة الله البيج، وراسش ما أدنقه يقوم يتونس حدر رجليك. يا ذكرى ودغدغة شيبي، ويا ذيك الخنقة تال الليل مر ذكرك هو عذيبي. كلان الخوف يا يمه، كلان الخوف، إذا ما شوف وجهك يوم سما مضيعة زند وزلوف. مشيت بروح حنية، الله، عرفت البية ما بية، كتف شيخ العشيرة يعيش إذا يلقى له خاكية. أمي ومن يصير زماط ألقاها وجه شاجور، وترفة وترفة كلش حيل نقلوها على عش محروق، مشت بطلابة العصفور. الله الله عليك. يا وليدي أمس قالت لي يا وليدي، عواف عيونها الحلوات شربت كل تجاعيدي. يا عمري وطولي والوانه، يا هنياله عليها الشوف قمره ونايمه ويانا. الله الله. سعيد جدا بلقائك.